ما دواش معاك، ما دوا ما شي نمرة لا والو. قال لي البارح نجي عندك بالليل ماشي عندي. صافي انا نصوني لله. لا نعطيك المرة، بقى معايا نعطيك المرة تصوني عليك، بقى معايا. هذا راه ماشي ولا غيمشي، هذا غيشوف لك خونا اللي باغي يمشي، هذا فهمت، هذا ما غاديش يمشي. عمرني ما ريت مخلاص عطي حب الغاز. صافي صافي لا مش مكان، صافي مش مكان دابا. صافي عشير خويا، صافي صافي يا الهدي في خويا، توصلتي بعدا بخير، وصلتي بخير بعدا، وصلتي بخير بعدا عشير. الحمد لله. لا باش ما كان عندك خطافات. صافي الحمد لله، الحمد لله. بارك واتساب. اخوان السلام عليكم، في انتظار التحقوا بنا الاخوان. إلا الله. تلومونا في الغربة يا هاد الناس، لا تلومونا في الغربة يا هاد الناس. دعوة كحلة، دعوة مرمكة. إخوان، السلام عليكم يا مغاربة، والسلام على جميع من ضحى ودافع على قبلة الأرض الحرة. تحياتي لجميع الشرفاء داخل الوطن وخارج أرض الوطن، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن هذه الرسالة تكون خفيفة ظريفة، رغم أنني مدة 5 دقائق أو أكثر هناك في انتظار يلتحق بنا ولو غير واحد في هذه الصفحة باش عرفوا على أنها مقبورة وما كتوصلش notification، ما كيوصل والو. حنا اللي كيهمنا والله العلي العظيم إلا طفح الكيل الكاس فاض، وكما العادة وجا في العنوان زاد الهم، والله العظيم لا زاد الهم. ما بقيت عارف علاش نتكلم، ما بقيت فاهم فاش غنتكلم، ما بزاف على بزاف، بزاف على بزاف. حنا نتكلموا على المقاطعة اللي حنا بنينا بها ودخلنا بها وساندنا بها ناس الريف وجاد الله وفات الوالدين وبصناديق المقاطعة والناس الأحرار وكذا وكذا. الحمد لله رفعنا الصوت ونزعنا القوة الشعب السلمية ولو غير بال social media، تسحب ال dossier ديال الانفصال على إخواننا ديال الريف. أول شيء الحمد لله. ثاني شيء بقيناش فاهمين قضية الاعتقالات اللي قوات وزاد الهم. ياك حنا كنقولوا كاس العالم والانفتاح والحداثة الديمقراطية ويجب تصفية الدواسة السياسية ويجب كذا ويجب كذا. كيفاش هاد القالب ديال زاد ما بقينا فاهمين والو في هاد القضية ديال اعتقالات زادوا فوق الهم فوق العادة، اعتقالات قواو. ما بقيت نعرف نهضر واش على خويا محمد قنزوز مول القرطاسة ولا نهضر على مهيت انا الله يبعد عليك شر الخلق، على خويا بركاوي ولا على الاخ ولا على جرادة ولا على حقي ولا على كذا. توهتونا خليتونا مضاربين بين جنابنا. بصراحة كنعترف بكم كاينين نتوما واعرين، كاينين خصوصا في بروباغاندات وترويض الرأي العام وكذا والتضليل والتمويه وتمييع القضايا المهمة وكذا وكذا. نتوما واعرين فاش، فلهذا أنا كنقول لكم نتوما واعرين علينا، أننا حنا نيتنا سليمة وهي أننا نمدوا اليد باش نساعدوا هذه البلاد وهذه من الشفارة ومن كذا، كما جاء ملك البلاد ورئيس البلاد في الخطاب ديالو حاربوا لي الفساد وكذا وكذا. حنا كنوضوا les premiers من الناس الاوائل اللي كنوضوا كنحاولوا اننا درنا صفحات، درنا كذا، فضحنا الفساد، درنا كذا درنا كذا. والمشكل اننا اي صفحه كنديروها كتضرب او كيجيو تهديدات او كاو او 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 كتعلي السقف كيردو كاين عدمي انفصالي كذا كذا. نعم نحن انفصاليين عن الظلم وعن التهميش وعن كذا عن كذا، حنا منفصلين على اي حاجه الملك شار ليها. ملي غدوز ليا ما عندك مين دوز ليا، اش غدير ليا كاع في ال dossier اللي شديتيني؟ غدير ليا قومي ثوري، ثوري على الفساد، ثوري على الفساد والفاسدين، وحلقه في كل ظالم. اما مساله ديال ثوابت البلاد فانا وطني اكثر من الكثير، اكثر من الكثير، ربما ماشي ربما ما كنت زيت على الوطني ولكن اكثر من الكثير اللي دابا بمناصب وكذا وكذا، وانا ما كنتسنى لا منصب لا حتى لعبه. انا تحقيق الحق، تحقيق الحق وربط المسؤوليه بالمحاسبه لنعيد المعادله. يعني يا اخوان ما نعاودش لكم، انتم كتلاحظوا صفر مشاهد، شو الدليل؟ راني بعد قصف الصفحة الأولى ديال برلمان المداويخ الكبيرة اللي كنا كنجمعوا فيها ودايرينها table ronde. سمعوا مزيان هاد النقطة هادي، من بعد ما تقصفات الصفحة الكبيرة، من بعد ما تقصفات الصفحة الكبيرة ديال برلمان المداويخ الأولى اللي كنا كنجمعوا فيها ودايرينها table ronde وكديرها لهم الحنات، لأن كنا كنحطوا صبعنا هاد الصفحة هادي ما كيمثلها حتى شي واحد من غيري، ما عندي لا admin لا صادمين لا كادمين، لا عندي اصدقاء معايا في هذا الطن كيعجبهم العيبه كيديروا j'aime، اللي ما عجبوش كيدير dislike. ما يمكنش انه يكون اجماع على الكلام ديالي، انا الاجماع اللي عندي على الناس اللي كيعرفوني وكيحبوني سواء من داخل الوطن وخارج الوطن، وانني كنتكلم على كلمه حق وتحقيق الحق. وكفانا من الاعتقالات، ونريد انفراجات بدل المنعرجات، وربط المسؤولية بالمحاسبة لنعيد المعادلة. فإذا كل كلامنا موجه إلى رئيس البلاد. ما بقى كيمثلنا حتى شي واحد. حنا كنشوفوا هادو اللي دابا في اش دايرين تا مافيوزيين. نتوما كتقولوا حنا عدميين، راه مافيوزيين. نتوما كتقولوا على الشباب اللي مسكين ضحية المجتمع، اللي لقى قلة فرص الشغل، توفير مصادر الادمان، كيتقرقر، كيخرج كينفجر، بحكم انه قل بنادم خاوي في عقله، ما قاريش، خاوي في عقله، ضعيف في صحته. اش غينتج لك انت في هاد البلاد؟ ما تسنى منه والو الا العدم. فاذا ما تلوحوش الشماعه ديالكم على هذه، لكن غنتكلموا تكلموا على هذوك اللي كيهزوا السيوف الصحاح. اما ديك السيوفه ديال مشرملي راه كتشدو كاينه 5 سنين، 10 سنين، واللي دار شي دار الذنب يستاهل العقوبه. ولكن كنهضر على المشرملين ديال البرلمان اللي كيدخلوا لنا بكوستارات المشرملين. كنتكلم بالضبط، j'insiste pour mettre en valeur، واخا قاطعت اللغة الفرنسية كنعتذر، على هادوك المشرملين ديال البرلمان اللي كيدخلوا لنا بكوستارات وكيضربوا السيوفه، كيضربوا هنا 14، كيضربوا هنا سيوفه مقلوبين. على هذيك الكرافطه ماشي سيف، الا قلبتيها ماشي سيف. راه بحال المشرمل في البرلمان بحال المشرمل في الزنقه، ها السيف. راه كل اللي لقى شي حاجة كيديرها. حتى هاد البساله هادي، بنادم يخدم شوية طانطو، ونربطوا المسؤولية بمحاسبه، ونحاولوا ما امكن نكونوا رجال في الرسائل ديالنا ايجابيه، ونحطوا صبعنا على الجرح، لان ملك البلاد قال لك اما ان تكون مغربي مغربي او خائن للوطن. انا لست بخائن للوطن، انا نحط صبعي على الجرح في وجه كل ظالم كيفما كان الحال، كيفما كان الحال. اش غيوقع كاع؟ اش غيوقع؟ اولنا شنو؟ اولنا شنو؟ اذان واخرنا صلاه. اولنا اذان واخرنا صلاه. قل الحق، راه ربما راه ما دايرين والو في الدنيا. حنا راه معذبين ومكرفصين حنا في هاد البلاد، بعدا معدين علينا كاننا دايرين معاهم شي ذنب، بحال كيترينيو بينا لجهنم. حنا ما دايرين لا ذنوب لا والو، دايرينهم نتوما، منكم الله سبحانه وتعالى. حنا ما بغينا والو، ما باغي الشعب مسكين ما باغي يتحاسب معاكم لا والو. جينا نتحاسبوا راه واو واو، حيد الوا ديرها تولي هاو هاو. حنا ما بغيناش نديرو هاو هاو، بغينا داكشي سلمي، لان بلادنا تبنات دازت عليها العجب، داز عليها. ما بغيناش احنا نكونوا من الناس اللي يساهموا على اننا نمدوا يد العدو اللي يقدر يقصفنا ويضربنا. Alors حاولوا تستجبوا معاه، تستجبوا المطالب. راه كاينين بعض الشباب كيخرجوا في لايفات، قسما بالله اللي كيكونوا فيهم حلول الا بسيطه، ولكن راه كيبقى خصهم الدعم. وبركة من خوتنا المغاربه، راه الشيء اللي واقع لينا راه ال défaut فينا حنا ماشي فيهم هما. ملي كيشوفونا حنا بهاد العقلية وبهاد الطريقة وبهاد الخذلان وبهاد ناري وهاد نسمحوا في بعضياتنا، وديك السلسلة تقطعات. ملي كتقطع السلسله، شوف راه عندنا بلاد في شكل، ملي كتقطع السلسلة كتعطي الحق للزريويطه انه يجي يطبق عليك. اما اذا كنتكلموا مسالمين عاديين، بغينا حقنا في هذه البلاد، ومقاطعون وعلى العهد باقون، صامدون متحدون حتى تتحقق لنا الحقوق وليس المطالب، الحقوق. ديما كنقولها، ورده جرده قردة نديرها انا، ما يعطيني حقي نعيش بخير، نعيش بخير. الصبليون راهم التريك الترقعه اللي كانوا كيبيعوا الحوايج مرقعين، راه ملي جا كاس العالم وجات هذه في les Jeux Olympiques والعيبات، راه تهزات هزه وحده. l'Espagne كانوا كيجيو هنا يبيعوا عندنا التواب، وحنا عندنا جميع الخيرات، جميع كذا، واعترفتوا ان عندنا الغاز، عندنا كذا، voilà البلاد غادا كتصاوب. ولكن راه واحد القضية خصنا نشيروا لها، راه بركة ما نبقاو نبنيو استثمار في البشر بدل الحجر. انا هذا هو، هذا ديما انا عندي هذه الفكره، استثمار في البشر بدل الحجر. صافي البلاد تبنات، بغينا des performances، بغينا الشباب اللي diplômés والعيبات هو اللي كيهاجروا والعيبات اللي كيصرفوا عليهم والديهم ويتعذبوا عليهم، en fin de compte يمشيو يعطيو les performances وداك الشيء اللي اكتسبوه، les compétences، عطاوهم لدول اخرى. واش حنا مالنا حنا كنتعشنوا ودخلونا الفران ديال ناس اخرين اللي نعطيوهم داك الشيء اللي خصنا نعطيو لبلادنا ونزيدوا بها القدام. ها هو ملي كتلقى نائب مدير ديال بوينغ مغربي من اكادير، كتلقى الناس ديال النازا واحد نسبه كبيرة مغاربة مخترعين. هل يا زميل زيد غزيد زيد زيد. هذيك السياسة ديال هجره الادمغه ديال شحال هادي بغينا نحيدوها، بغينا ولادنا يبقاو عندنا، نقريوهم ونهادي وداك الشيء ديالهم نعطيوه هنايا. وانا واحد من هذا الشعب، خدموني ب 0 درهم بشرط انكم توفيو معايا بالوعد، هو انني الله يجعلني ما نخلي ال domaine ديالي، اي حاجة لا تكون في الصالح. ديال المغرب، ديال البلاد، ديال المستقبل، ديال الشباب وديال الاولاد، انا الاول نضحي بها بالروح بالدم، باش ما بغاو. نحفر الارض، نشق الجبال، المهم شي حاجه. اعطيونا، حاولوا ما امكنكم تجاوبوا معنا ونوريكم القيمة ديال الشعب المغربي. راه انت جا الزلزال وراه عطاكم درس على ان الشعب المغربي يلي كانوا، شوف واحد القضية غنقولها ربما تجيكم غريبه، شي داك الشعار ديال فرنسا المستعمر ديال égalité، fraternité، liberté. انا نقول لك هذاك الشعار اللي كانوا مستعمرين به فرنسا واللي عندهم الشعار اليومين هذا ديال égalité، fraternité، liberté، هذيك ديال égalité مساواه، fraternité الاخوه، liberté الحريه، ربما راه هذيك راه نطمسوا علينا حنايا، راه حنا روضونا حنا عليها. l'égalité راه بينتها لكم. تشويش واللعيبه، قطعوا جدوا هذا ال live كاع، ما عنديش مشكل. وتحية بهذا الاخ رقم 1 اللي دخل من بعد ربما ساعة او اكثر، ربما دخل غير بالصدفة ان الصفحة مضروبة وما اصلا حاضين الصفحه، كاينه بالضاله حافظين الصفحه، لاننا احنا ما كنعرفوش الهضرة ديال الماكياج وداكشي ديال ال signal وديال الكرافطه ونجلس في ال bureau. Non، je suis spontané. انا ولد الشعب، كنهضر بهضره يفهم الفلاح، النجار، القمار، الشفار، اي واحد. لان علاش؟ غالبية الشعب المغربي بنسبة اكثر من 90% كلهم ضحايا ديال هاد البلاد، ضحايا مجتمع، فهو حصاد لزراعه قديمة فاسده. اذا باش نعاودوها نحاولوا نتصالحوا مع الله ومع ذاتنا ومع الشعب. قسما بالله العلي العظيم ايتا البلاد تزيد 1,000,000,000%. الحمد لله عندنا علاش عندنا باش نفتخروا. الله سبحانه وتعالى قال لك: الا بنعمه ربك فحدث. عندنا الخير في بلادنا صح، عندنا الخير صاحبي في بلادنا صح، عندنا الخير في بلادنا. يا ملك البلاد، يا رئيس البلاد، الله يرحم لك الوالدين، جزاك الله خيرا، الله يرحم لك الوالدين. شوف من حال هذوك الدواسه السياسيين، شوف من حال هذوك الاخوان المقبوعين في السجون اللي ما داير والو خرجوا، خصوصا الناس ديال الريف، محمد قنزوز، هذوك الشباب، والله العظيم قسما بالله لا تلقى فيهم وطنيين اكثر من الكثير اللي شادين المناصب دابا. وهذوك الناس ما باغيين لا مناصب لا والو، مساكن طالبوا غير بشي حوايج اللي هما حقهم، ماشي مطلب، حقهم. راه عندنا كاس العالم، كاس افريقيا، راه خاصنا نفضيو هاد الامور ديال الدواسه السياسية وكذا وكذا ونحاولوا نتصالحوا مع ذاتنا. انت كيفاش الوطن غفور رحيم بالنسبة للصحراوه والناس اللي كاينين يا اخي، اللي كاينين على برا، ربما اللي خانتهم العبره، ربما اللي كيسبنا خصنا نعرفوا علاش كيسبنا، خصنا نطرحوا معاهم هذا الشيء، ما نزيدوش نرعبوهم. مساكن مابقاوش قادرين يدخلوا حتى للبلاد، ما بقاوش مساكن قادرين اصاحبي يدخلوا حتى للبلاد يدخلوا. فتحوا معاهم مواضيع، علاش كتسبونا، علاش كذا. انا كيبقى فيا الحال ملي كيسبني واحد خويا من برا صاحبي، واخا انني ما كيمثلنيش الكلام، ولكن كيبقى فيا الحال يا صاحبي. حشومه، حرام عليكم اصاحبي. فتحوا معاهم مواضيع، ربما تلقى فيهم غير فعل، هذاك فعل، هذيك ردة فعل من فعل، ربما تقدر تكون دارت في والديهم، في جدودهم، فيهم هما، ربما غلطوا بشي كلمه. ماشي حالو نديروا ال bloc، نتصالحوا مع الله ومع ذاتنا ومع الشعب ونتلموا ونخرجوا خوتنا من السجون ونعنقوا بعضياتنا ونبكيو ونفرحوا ونزيدوا بالبلاد لقدام. واش هادشي مستحيل؟ والله ما مستحيل، قسما بالله ما مستحيل. صقر جارح، تحية لك اخويا العزيز، تحية لك اخويا العزيز. واخويا الا كنهضر ودير نضاضر، ما بغيتش يبانوا عينيا، ما بغيتش يبانوا اخويا العزيز، قسما بالله العظيم. والله يا خويا الا اخوك مجروح من الداخل صح، قسما بالله الا اخوك مجروح من الداخل، ما بقيتش قادر، ما عارف شنو. كنخرج في ال live والله الا مشتت الافكار يا صاحبي، مشتت الافكار يا صاحبي، ما بقيت عارف ما نقول صاحبي. دخنا صاحبي، وليت كنبغي نخرج كنمرق. يا ربي تفرج اخويا على مول القرطاسه وباقي المعتقلين. خويا. زاد الهم صاحبي، زاد الهم خويا، زاد الهم خويا. حنا اللي في الفران، حنا اللي في الفران اخويا. احسن نحبس هاد ال live اخويا. لا توشيتيني بهاد الكلمه، بهاد واحد الجملة توشاتني اصاحبي. العيب فينا والله ما فيهم بالله. واخا العيب فينا حنا، والله ما فيهم هما. بالله تحياتي لك خويا الصقر، تحياتي لك.